السلام عليكم، شخباركم كي دايرين؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. الوغ بالنسبه اليوم غادي نديرو دوزيام ابليكاسيون. الوغ دوزيام ابليكاسيون اللي هي لي زومبر. on a déjà fait la boîte noire. دونك اليوم غادي نديرو لي زومبر. الوغ باش نفهموا هاد لابليكاسيون مزيان ان شاء الله غادي تشوفوا معايا هاد ليكسبيريونس. دونك شنو يعني كيفاش باش تفهموها؟ الوغ عندنا éclairant une balle. Donc هذه غادي نعتبروها واحد لوبجي. هاد لوبجي خصو يكون opaque. Éclairant une balle au moyen d'une source de lumière de faible surface. Donc هذه عندها واحد surface صغيرة، دونك تتسمى une source ponctuelle. donc هنا غادي ناخدو واحد مثلا واحد لا لامب، دونك عندها واحد لا source تتسمى une source ponctuelle, c'est-à-dire عندها de faible surface. Plaçons un grand écran. donc هذا هو l'écran. Plaçons un grand écran derrière l'objet. Donc هو دائما خصو يكون من l'objet. alors l'objet اللي اعتبرنا في هذه الحالة هو واحد لا بال. de manière à aligner les trois éléments. donc كلهم خصهم يكونوا في ميم لين. دونك هذه هي الطريقة اللي غادي نديرو باش نفهموا لا بارتي الاولى ديال لي زومبر. دونك نعاود، غادي ناخدو واحد لا بال وغادي تكون هي اوباك، وغادي نجيب واحد لا سورس بونكتويل اللي عندها فيب سيرفاس، وغادي نجيبو واحد ليكران دو بريفيرونس تكون عندنا واحد ليكران بلون. ومن بعد غادي نشوفوا شنو غادي يوقع بالنسبه لهاد ليكسبيريونس. الوغ بالنسبه للريزولطا ديال هاد ليكسبيريونس هو ان هاد لا سورس لومينوز ايمي ان فيسو لومينو. دونك عطاتنا واحد الفيسو لومينو، واحد la partie من هاد لو فيسو لومينو vient frapper la balle. donc جات لهنا وقاصت هاد لا بال vient frapper la balle. alors هاد البلاصه كيفاش غادي تكون est violemment éclairée. donc علاش؟ حيت جات اون فاس مع لا سورس بونكتويل. donc هادي بالنسبه لا بارتي اللي جات اون فاس مع لا سورس لومينوز. tandis je vais changer le stylet. Tandis que la surface opposée est sombre. علاش sombre؟ حيت ما وصلاتهاش لا lumière. donc علاش؟ حيت اعتبرنا بان هاد لوبجي opaque. alors هاد cette région non éclairée، هاد لا بارتي اللي ما وصلاتهاش لا lumière est appelée ombre propre. donc هادي تتسمى ombre propre. alors c'est quoi l'ombre propre؟ هي واحد لا ريجيون اللي تتكون sombre، دونك ما تتكونش وصلاتها لا لوميير. alors هادشي بالنسبه لا بارتي ديال ou bien l'ombre اللي متعلق بلوبجي. alors دابا غادي نشوفوا لا بارتي اللي تكونت عندنا في ليكران. alors شوفوا معايا مزيان. alors sur l'écran apparaît un disque. لاحظتوا؟ alors عندنا واحد لو disque. apparaît quoi؟ un disque. هذاك لو disque il est sombre. alors sur l'écran apparaît un disque sombre. ce disque عنده واحد le nom. alors هاد لو disque اش غادي يتسمى؟ غادي يتسمى ombre portée. دونك تفهمنا؟ دونك هادي سميتها ombre propre، هي l'ombre ديال لوبجي. alors هادي سميتها ombre portée. هاد ombre portée هي la région les non éclairée اللي تكونات sur l'écran. alors هادشي بالنسبة l'ombre portée. دابا غادي نزيدو نفهمو على l'ombre portée. بالنسبة لومبر بورتي اللي تكون عندنا في نفس الوقت غادي يكون هو لا باز ديال واحد لو كون. دونك لاحظتوا هو واحد لا باز ديال واحد لو كون. هاد لو كون هذا عنده واحد لو سومي ديالو هو لا سورس لومينوز. صافي تفهمنا؟ دونك هاد لو كون لا باز هي لومبر بورتي ولو سومي هي دي هاد لا سورس بونكتويل اللي هي فaible surface. donc وهاد لا سورس راها ou bien هاد le cône est formé par
لي ريون اللي هما اللي ديجا قلنا عليهم بانهم تيتسموا دي ريون اوتيل حيت هما اللي تيعطيونا لي زيكستريميتي ديال ليماج. الوغ هاد لي ريون اوتيل هما اللي داروا لنا فورماسيون ديال لو كون. هاد لي ريون اوتيل اللي هضرنا عليهم دابا طونجون à la surface de la balle. Donc مماسين السيرفاس دو لا بال. دونك لاحظتوا تنهضر لكم على هاد لي ريون اللي هما طونجون على سيرفاس دو لا بال. راه حتى هادو براسهم حتى هما راهم دي ريون اللي جايين من عند لا سورس، ولكن لا حنا غادي نهضروا على هادو اللي هما طونجون على سيرفاس دو لا بال. دونك لا شفتوا دونك هذا كله غادي يتسمى اون كون. لا باز ديالو هي لومبر بورتي، وهذا لو سومي ديالو هي لا سورس بونكتويل. دونك هادشي بالنسبه لومبر بورتي والفورماسيون ديال لو كون. الوغ دابا غادي نمشيو لحاجه اخرى اللي هي لاحظوا معايا اونتر لومبر بروبر. دابا تفهمنا بان هاد لومبر بروبر هي واحد لا ريجيون نون انكليري من ديال لوبجي اللي ما وصلتهاش لا لوميير من عند لا سورس بونكتويل حيت هو اوبجي اوباك. دونك هاد لا ريجيون اللي كاينه ما بين لومبر بروبر اي لومبر بورتي، نتوما هاد لا ريجيون هادي اللي كاينه ما بين ماذا لومبر بروبر اي لومبر بورتي تتسمى اون ريجيون دو ليسباس اللي هي واحد لا ريجيون تتسمى لو كون دومبر. دونك هادي شنو سميتها لو كون دومبر. دونك جو ريبيت entre l'ombre propre et l'ombre portée existe une région de l'espace. هاد لا ريجيون اش تتسمى لو كون دومبر. الوغ نتمنى تكونوا فهمتوا هاد كون ou bien ombre propre, ombre portée et cône d'ombre. Alors هادشي بالنسبة ملي تتكون عندنا une source ponctuelle. Alors maintenant, je passe à la source étendue. Donc نمشيو la source étendue. غادي نحاولوا نفهموها ان شاء الله مزيان حتى هي. Alors دابا غادي نمشيو la source étendue. Alors ملي تنقولوا لا سورس étendue هانتوما كما تتشوفوا هنا. alors كما تتشوفوا هنا alors ملي تنمشيو لا سورس étendue تنقصدوا بها واحد لا سورس de surface importante. donc هي العكس ديال لا سورس ponctuelle. donc هذه تتسمى une source comment étendue يعني واحد لا surface زعما importante. alors بنفس الطريقة éclairant la balle اللي ديجا شفنا بأنها واحد لوبجي اللي هو opaque. alors éclairant la balle à l'aide d'une source de lumière في هاد الحالة ولكن de surface importante اللي تتسمى source étendue. alors هاد la source étendue présente une surface lumineuse plus ou moins grande et chaque point دابا لاحظوا معايا et chaque point. donc هنا غادي ناخذوها مثلا هاد البوين وهاد البوين ناخذوا غير دو بوين من هاد la source étendue. chaque point de cette surface émet des rayons lumineux. donc كما تشوفوا ها هي donc هنايا émet des rayons lumineux. فهمنا علاش ما دازتش لا لوميير من هنا حيت هو اوباك. كذلك بالنسبه لهاد البوين حتى هي غادي تعطينا واحد دي ريون لومينو. جو ميكسكوز بالنسبه لي فلاش. alors هذا سي لو سونس دو بروباغاسيون دو لا لوميير. alors نعاود قلنا بان هي une source étendue présente une surface lumineuse plus ou moins grande. alors et chaque point de cette surface émet des rayons lumineux. alors هاد les rayons issus des points par exemple اعتبرنا واحد هنايا par exemple A وهنايا B alors peuvent se croiser. de ce fait l'ombre
présente. Alors لاحظوا هنا غادي تكونوا عندنا deux régions ديال les ombres. Alors de ce fait l'ombre portée هنايا هاد l'ombre portée تكونوا فيه deux zones. donc هنا كاينه زون الاولى وكاينه زون الثانيه. alors غادي باش نفهموا les deux zones. بالنسبه les deux zones alors غادي نشوفوا les deux zones. alors غادي نشوفوا دابا معايا la zone centrale. alors فين هي la zone centrale هي هذه. la zone centrale هي تتكون très sombre. هاد la zone centrale تتكون عندنا très sombre. هي اللي تتكون في الوسط. هاد la zone centrale عندها واحد لو نون اللي هو تيتسمى ombre. في هاد الحالة غادي نسميوه ombre. إما تنقولوا ليه ombre ou bien ombre pure. donc tout simplement شنو غنسميوه دابا ombre. donc شنو هي la zone الأولى هي ombre. donc هادي بالنسبة la première zone. نشوفوا deuxième zone. alors deuxième zone est périphérique plus clair. donc هادي deuxième zone. دابا نشوفوا deuxième zone. alors دابا هادي هي deuxième zone. alors هاد la zone تتكون plus clair. ما تتكونش sombre كي بحال هادي اللي كاينه في السونتر. لا هادي تتكون plus clair ولكن ما تتكونش سميتها ombre. alors شنو هو لو نون ديال هاد لا ريجيون ou bien هاد لا زون. alors عندها واحد لو نون اللي هو pénombre. بالعربيه تيتسمى شبه الظل وبالنسبه لومبر تيتسمى الظل. alors هادشي بالنسبه ملي تتكون عندنا لا سورس étendue. alors ملي تتكون عندنا لا سورس étendue alors تيكونوا عندنا دو زون ديال لومبر بورتي. ماشي كبحال ملي تكون عندك سورس بونكتويال. ملي تكون سورس بونكتويال تيكون عندنا اومبر واحد اللي هو اومبر بورتي. ولكن دابا لا تكونوا عندنا دو زومبر. alors الوسطانيه تتسمى اومبر pur ou bien tout simplement تنقولوا ليه ombre. وهادو اللي تيتكونوا هنا تيتسماو pénombre تيكونوا plus clair.